شباب، هذا الفيديو ابد ما راح نضحك. هنا عندك عباس يسمونه عباس الما يضحك، هذا عباس يسمونه عباس الما يضحك، يعني طول حياته ما ضاحك. انا يسموني من اطلع هذا الوجه خلاص بعد ما اضحك. فالمهم لا تتحدونا بفيديوهات مضحكة، اذا تريد تتحداني هذه الانستغرام تعال دز فيديوهات مضحكة وراح اسوي عليها ردة فعل ونشوف والله نضحك لو لا. مثل ما قلت لكم احنا اثنيناتنا ابد ما نضحك، ابد ما نضحك. okay يلا yo، السلام عليكم، كيف الحال شباب؟ عساكم طيبين وان شاء الله بخير. مثل ما شايفين بعنوان المقطع، شنو هو العنوان؟ okay ما تعرفه. العنوان المقطع انه تحدي الضحك، اذا ضحكت نشرب شطه. موافق؟ موافق. حلو، احكي حلو لك المايك ما ينسمع. موافق؟ موافق. فالمهم كل ضحكه راح نشرب عليها خاشوقه شطه، مو هسه نشربهن، راح نشربهن بنهاية الفيديو. مثلا انا ضحكت 2، هو ضحك 5، هو راح يشرب 5 خواشيق وانا اشرب 2. حلو؟ حلو. okay ما نطول بالمقدمة، لا تنسى ال like والاشتراك، ايش قد تريد توصل هذا المقطع لايكات؟ قول 5000. 5000 like. حلو، خلينا نوصل هذه الحلقة 5000 like خلال اسبوع. okay شباب، والما ضايفنا على الانستغرام خليه يجي يضيفنا على الانستغرام، انه هيك بس انزل يومياتي ضروري تشوفها، مو بس يومياتي، اشياء تخص اليوتيوب. لا تنسى تضيفنا انستغرام. وبس والله خلينا نبلش بالحلقة. okay شباب راح نبلش بالفيديو. 1 2 3. لا تضحك مو تفشلنا. السلام عليكم. وعليكم. السيارة تسير، الطيارة تطير، السفينة شنو تسوي؟ تسير. استغفر الله، هذا الفيديو حرام، هذا الفيديو تو طلع حرام، لان نحسهم قاعد يستهزئون. حلو، هسه لما النقطة انا اشرب لو انت، اثنيناتنا نقطة، راح تروح له نقطة ولي نقطة، اللي ما يعرف شنو النقطة يعني راح اشرب اثنيناتنا شطة، بس مو هسه بنهاية الفيديو راح نجمعهن ونطلعهن. إجابة ثانية لأنه هي خاطئة اللي جبتها إجابتها. هي سفينة سفيرة يعني بالبحر بريء. يعني شو تكون إجابة ثانية بيها؟ يعني تفوج بالبحر. حشيش تمام؟ تفوج بالبحر، تفوج. يعني أكثر شيء أنا نسميها تسير بالبحر البريء. إجابة غير صحيحة. ما هي السورة التي انتهت جميع ولا تمن مني ولا بد لك اليوم شيء فقدا مني، أنا المصباح الفكري، أنا المفتاح الذهني، أنا الباب المجدي، عليهمني غدا ترتاح في عاشي ولا تشبع من صحني، ولقاك يا أخواني يد كيف السن، وباء أحبكم وما لهم أنتم بابا. مبروك عليك بطلة. حلو، صار النقطتين 2-1. حلو حلو، كمل. حاول تصير تشير تقولي الناس. لا ضحكت على فكرة، ترى اللي ما يضحكن والله المقاطع ما يضحكن. لا تضحك، لا تفشلنا قدامهم، لا تضحك، لا صم حقك هيك عادي. افتح. ناس وربحت صديقتنا ندى جائزة، ألف مبروك يا ندى. أكيد أنت أنا على أبوك لا أبوك ما طلع. أريدك تقولي لي أصابعك ايش قد؟ 1 2 3 7 6 10 50. 50؟ okay لحد الآن okay. أطفال بعد ما يفتهمون الأطفال. وي هاي واي. إن أصابعك وين؟ 50، الأخطبوط ما عنده 50، شنو 50؟ ليش مو 50؟ السلام عليكم، hi guys. عيدي، أريد تحسبين بعد. 1 2 3 7 6 10 8. السلام عليكم. يا جماعة لا حد يضايقني. ليش ما مبتسم؟ والله ما أقدر أضحك. روحه زاربة، والله روحه زاربة، ليش ما يبتسم؟ مبينة روحه زاربة. صحيح والله. والله صحيح. شوف طفل عراقي. okay كمل. اريد ابتسامة، احنا ما نقدر نخلص اللقاء اذا ما ابتسامة. مو يا خالة والله. ابتسم، ابتسم انت، ابتسم بداله، ابتسم. حلو، هذا ابتسم بداله. راسي يوجعني. ابتسامة ولو بسيطة. ابتسامة. ابتسامة، ابتسامتي ايش قصدها؟ اضحك. والله اطفال العراق والله العظيم فشلونا. شو اخبارك؟ خير. شباب فصل النت. هذا كبير شوي، هذا كبير. يعني غيرتها الحمد لله وبخير. حلو هاي. شنو اسمك؟ علي. علي ياسر. بالسادس. بالتوفيق يا رب. من وين يا علي؟ كربلاء. زين يا علي، في اي سنة؟ أنا إنسان أحلم أن أحيا بأمان في وطن يزهو بالحب زهو عصافير البستان، ما دامت أحضان لبلادي أدفى من كل الأحضان، وكرام الشعب زاهي كالورد بأحلى الألوان. بطلي. أنت مضبوط بكل شيء أبو تحسين. هاي طبعا هاي من أخلاقك طيبة كذا تحسين يعني. أبو تحسين شو تسوي هنا؟ ترى دوخني منزعج يعني. أنت ما عليك. أريدك تقلدي لي صوت. السلام عليكم، أنا اسمي نورة، اسمي نورة. الدجاجة. تيكو. تيكو. تمام صوت. ما نضحك لحد الفيديو، okay؟ Okay. خليها عندنا قتين، okay؟ Okay. ما نضحك. شباب لحد الآن ما نضحك، من هذا الفيديو بعد ما نضحك. العصفور. شنو السالفة؟ صدق كذي؟ أريد تقلدي لي صوت البزونة. وربحت ويانا صديقتنا. أحب أشكركم جدا، الله يحفظكم إن شاء الله ويكثر من أمثالكم. قبل ما تروحين حابة أنشودة؟ ها؟ أنشودة حابة؟ بدعت أمك لا تقرين نشيد. بدعت أمك لا تقرين نشيد. حافظ نشيد؟ ما بدعت أمك مبينة، لا مبينة راح تقرا. إيه؟ أقعد من الصبحية أغسل وجهي وإيدي، أقل لماما صباح الخير، أقل لبابا يا نور العين، يردوا علي اثنين اثنين صباح الخير صباح الخير. ألف مبروك، الله يحفظهم لأهلك وربحتي جائزة يا ملاك، ومتواصلين وياكم قناة شهاب الفضائي. ما عندك كلمة المشاهدين؟ ما أدري ايش أقول لهم. الله لا يعطيك على ذا الفيديوهات. أسعد الله مساكم مشاهدين متابعين. شنو غيروه؟ غيروه يعني شافوا الطفلة ما تفيد فغيروه، جابوا واحد كبير. يا رب هذا يرفع راسنا، يا رب. شوية انتم اهل اللقاءات عدلوا اسئلتكم. من عندكم مثلا من المخرج؟ Okay كمل. شنو السالفة؟ لا صور، حتى لا صور نهائيا، لا صور. برنامج اربح ويانا راح نبلش باول عائلة، لعائلة ام مريم. السلام عليكم. الصحة. سلمك الله يخليك. والله الحمد لله. والله على الله. الله اسم هاي البنوته الحلوة. امها. من السيارات. نبلش بالسؤال من هنا المعلومات مضبوطة. وذلك يعني انها ناصة رب الكعبة. اي okay خلينا نشوف. يتحمل العطش. من هو؟ عندك سؤال؟ عندك جواب؟ اكثر واحد يتحمل العطش حيوان. قول بريحسن. بريحسن. شوف اذا ما طلع الاجابة بريحسن. والله ما ادري. يلا شكرا ميخالف. غطوه غطوه غطوه. مشاهدينا ما زلنا متواصلين وياكم. Hi guys. لكن ننتقل الى عائلة اخرى. شقاوات ما اسود. ليش ما شكرهم؟ يعني تخيل اسوي وياهم لقاء ما شكرهم، ليش؟ ما ادري شنو سببه؟ على الاقل اشكرهم يا اخي، انت سويت لقاء وياهم اشكرهم. قاسم بهية، ابن حلومه، هادي حمار. وتعرفون يعني اجواء هذا المتنزه، وراح نكون متواجدين كل جمعه، والعالم تحب انه تشارك بالبرنامج، وراح نلتقي. Okay، ايش هالاطفال؟ يا اخي ايش هالاطفال؟ انت وين مصور؟ منطقة شعبية؟ روح المنتزه، اشياء فارغة بيها بس عوائل. شنو هاي؟ شلونك يا بنيه؟ شو اسمك انتي؟ السلام عليكم، انا اسمي نوره، اسمي نوره. زين الحمد لله. انا اسمي اسيل. شوف اسيل، اذا حبيبك واخوك انخطفوا زين وخيروك بيناتهم، زين اذا رجعوا تختارين الكتلة، اخوك وحبيبك يا ود تختاري من عندهم؟ اختار اخوي لان لو حبيبي يروح ويجي. صدق تحكي؟ يعني من الصبح لسه اشتغل انا واكرب، اشمر نعمة الله هسه من وراك وتحاسب؟ اشمر نعمة الكعبة؟ الاخو مستحيل اذا راح سبحان الله. مو قلنا ما نضحك، مو قلنا ما نضحك. انت والله ضحكت. okay هسه ايش قد؟ 3 كل. حلو. انت ضحكت والله، ضحكت. قاعد فيديو. انت ضحكت وياي، انت ضحكت وياي. 3. ياسر جابك، ياسر الحلو جابك علينا. علينا ربنا. من هو قائد معركة بدر؟ هذا العامري. هذا العامري شو له غرض؟ ولك قاعد على الكيكة يا غبي، والله غبي. شنو ضم هنا؟ شنو ضم؟ استوى يلا شاطر. زعل. هذا قوتك؟ لا والله شو عصبي وتباوع صبوح ومتني. كمل كمل مشي. انا شو علي؟ انا شكو؟ وهسه شباب انتهت الفيديو وانتهت الحلقة. الحلقة شنو؟ لا انتهت الفيديو وجينا الى وقت العقاب. انت ايش قد؟ انا 3. وانا؟ انت 4. okay يعني هسه انا 4 خواشيق وانت 3. اول شيء خلينا نشرب انا نوبت. اقول لك جيب لنا ماي بالله. okay اول خاشوقه. وياك. الله احترقت شوية. وحده؟ بعد واحدة. احترق لساني شوي شوي. ولك انت شوي لا تحترق، شوي لا تشربوها، شوي لا تحترق، شوية. اي شوية ولك، شوية لا تحترق. بعد الوحدة. اي okay شباب، لهنا خلصنا التحدي. ادري انه تحدي شوية بايخ ومو مضحك، فقلنا بدل ما قاعدين بالبيت وقاعدين وساكتين فقلنا خلينا نصور فيديو. انا قلت لكم بالفيديوهات السابقة انه اهم شيء انزل فيديو على اليوتيوب، اهم شيء يعتبر انه هو فيديو مقطع يوتيوب. حلو حلو. اذا تردون نستمر بهاي السلسلة لا تنسى ايش قد قلنا؟ 5000 like، مو 5000؟ لا تنسى توصلنا 5000 like خلال اسبوع، ولا تنسى تجي على الانستغرام وتدز لنا فيديوهات مضحكة. okay شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم هذا الفيديو، ادري انه هو مو مضحك. فالمهم لهنا وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى عجبتكم الحلقة. كان وياكم روني حلو وبس. والله انتظرونا فيديوهات جديدة. حجتنا سهيجه.